البنات، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كيف بقيتو شويه؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، والفيديو هذا يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله. فيديو جديد تتم الفيديو ديال اللي فات، اللي كنا وجدنا فيه الجلابه اللي غنديروا لها الطريزه. من بعد ما خدينا كي قلت لكم الخيط ودرنا واحد شويه ديال بحال هي، وقفنا شويه باش تجمعوا الشعاري بحال هكا ما يبقاوش محلولين. وغنبداو دابا في هذا الفيديو ان شاء الله نطبقوا الغرزه اللي بغينا نطرزوا بها، وهي بوان دو كرو. حيدوهم هادو اللي غنخدموا بهم، حيدوهم. ها هي الجلابه اللي غنخدموا بها. غنحتاجو كيما غنحطو الرشيمه ديالنا قدام عينينا، يعني هذه اللي غتكون في الجنب ديال من هنايا غنبداها. هذه الجنب ديال الخدمه ديالي، الحاشيه، سواء كانت راندا صفيفه اي حاجه كما قلت لكم. وهذا الجزء الثاني اللي غيكون من هنايا كنحطها قدام عيني بحال هكا، يعني باش غنبدا بهاد الرشيمه بحال هكا. غنبدا بهاد الجزء هذا نخدمو، وعاد نخدم هاد الجزء هذا وهذا من بعد، وهذا هو الاخر. وكما كتشوفوا انا في الرشمه عندي 3 الالوان، بغيت انا نخدمها ب3 الالوان. يمكن تخدموها بلون واحد، يمكن تخدموها بجوج، اللي بغيتو. يعني نتوما كتبغيو تطبقوا فيها اللي بغيتو. المهم هي بغيت نخدمها ب3 ديال الالوان. كما كنت هضرت في الفيديو الاول، كان عندي فيها يعني الفولار، خديت هذيك الالوان اللي فيه. نقولوا بسم الله، ناخذوا المرمى ديالنا ونركبوها ان شاء الله. غنبدا من الفوق ديال العنق ونهبط هكا للسطوق ديالي. غنجيب المرمى بحال هكا، عندي جزء هذا اللي لتحت، هذا هو ديال الدائره بالاخر، وهذه اللي كتجي من الفوق باش كتزير. يعني هذا التحتاني دخلاني هو اللي غندخلو في الوسط ديال البياسه ديالي بحال هكا. هادي نطلقها بحال هكا باش نفيكسيها. الا زيرت الخدمه ديالي كتعاونني حتى في الخدمه ما كتعذبنيش. كنجيو الجزء الثاني ونحطو بحال هكا فوق منه بحال هكا، وكنركب. الا كانت مضيقه كنوسعها مع هذا الفيس هذا بحال هكا، كنعلو كنحطها بحال هكا، كنجمع هذا القنت هذا هو، وبشويه على خدمتي. كاين الثوب اللي كيتمزق، كاين الاخر. المهم هكا بحال هكا كنحاولوا على الثوب اللي عندنا بحال هكا. كنجي وكنزيرو عاوتاني، كنردو بحال هكا. كما حليتها غنرجع نسدها في الاتجاه المعاكس بحال هكا بحال هكا. وكنجبد الثوب ديالي بشويه باش ما نضيعوش، وهذه تبقى ليا مركبه مزيان بحال هكا. شفتوها بحال هكا، يعني هكا باش ما تعذبناش. كما قلت انا الجزء غنبداو من هذا من جهه العنق هنايا، وغنمشيو بها من السطوق ديالنا باش نحددوه فين وصلنا، وزواقه كي غنطلعوها. كنجي كناخذ بحال هكا، نخليها هكا في يديا، كنشدها، نجيب الابره، غناخذ الرشيمه ديالي هاهي قدام عينيا. هانتوما انا هاد اللون غنديرو بالكرونه، ندير هذا بالخضر، وهذا هو البلو هذا. يعني كنحاول نفرق بيناتهم، بعدا عاد كنبدا خدمتي. كناخذ اللون ديالي، نحاول ندير عقيده، نزيرها باش ما يتبانيش فاش نكون كنخدم بحال هكا. كنجي نقول بسم الله، يعني مباشره مع انا بغيتها مباشره مع هذه. هنا غنركبها، من هنا غنخرج الابره ديالي في هذا الجزء هذا، هنا مباشره بحال هكا. هنا هذه فين انا دايره الابره، غنجي من التحت، كنحاول بيديا، كنعاون راسي بالصبع الثاني باليد الثانيه باش نحدد فين غندير الابره، لان من التحت باش غتدخلها في نفس البلاصه اللي بغيت نخرجها. هانتوما دابا بالنسبه لهذا الفيديو يعني فيه معلومات جديده على حساب الكانفا. كتشوفوا الكانفا عندي جوج خطوط مقاربين، هذوك ما كنخليهم. وهذا هي العين، هاي عين، هذه عين. لو بوين دو كرو يعني غنخلي هاد العين هذه، غنمشي للعين اللي فوق منها
بحال هكا، وغنجي ونخرجها بحال هكا مباشره معاها بحال هكا. وفي نفس الوقت خصنا نشد الكانفا ونشد يعني الثوب اللي عندي بحال هكا. هاني سمحوا لي، هادي هنا وهادي، يعني بحال كنهز هاد جوج خيوط هادو والثوب وكنجر، نعاود كنمشي لهاد العين هادي. دابا راه بدات تبان، يعني كان خايفين قبيله الاولى، هاد الثانيه غنجي لهاد العين هادي، غنجي وندير لها بحال هكا، نهز الخيط، كنخلي هاد جوج خيوط هادو اللي مقاربين، هادوك هما اللي غنخليو في هاد المربع هذا اللي كبير، ونهز الثوب ديالي. ملي كنبقاو هازه هي اللي يبان الخيط ديال الكانفا، كنحاول نهز الثوب، عندي الثوب راني هازه، كنعاود هاد الصبع ديالي اللي تحت من الكانفا ها هما صافا في الابره باينه، كنحاول نهز بها الثوب باش نهزها، نشد الكانفا ونشد الثوب اللي كنخدم انا عليه، باش ملي نسل الكانفا نكون راه الخيط راه ندخله في وسط ديال الثوب. شفتوا هكا بحال هكا ونجر. حنايا كي قلنا غنضنا رشمه، يعني انا في هاد المثلث هاد الهرم هذا شحال غنحتاج فيه؟ هاي الغزه الاولى، ها الغزه الثانيه، الثالثه، الرابعه، الخامسه، يعني غادي نخدم هاد الخمسه ونرجع لهاد الثلاثه وعاد هاد الواحد، ومن تما عاد نرجعو ندوزو لهاد الهرم هذا بحال هكا، نخدم هاد الخمسه هاد الهرم هذا. يعني انا خدمت جوج دابا ديال الغزات، شفتو بحال هكا. عاوتاني غنجي لهاد المربع هذا، نخلي هاد جوج خيوط ونخرج الابره ديالي ونجر. هاد الثالثه غناخد لهاد المربع هذا، شفتوه، وغندخلها. غنحاول ديما كنحاول ما نهزش الخيط، راه كناخد الثوب ديالي من تحت هكا وكنجر. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها ربعة، يعني بقات لي وحده، ها هي الخامسه. دابا شفتوا، يعني كنمشي يعني بحال نقولوا هادو مائلين، ولكن الابره كتكون عندي يعني هكا نيشان، ما كتكونش مائله الابره، دائما كتكون عندي هكا عموديه افقيه، عفوا افقيه هكا. دابا ملي ما درت الخمسه غنجي وغندير ندخلها العكس ديالها، مش العكس في الكروه، غنرجع على العيون اللي كانوا عندي من قبل، يعني كنت هنا كنخدم، دابا غنرجع في هادو، غندخلها في هذا المربع النيت هكا. نحاول نركب الابره باش ما تسلسلش بداك الخيط كيبعد بحال هكا. دابا شفتوا دابا هنايا كيدايرين المائلين في هذا الاتجاه، غنجي المائلين في هذا الاتجاه المعاكس باش دير لي كروه. غنجي لهذا المربع هذا نخرجها في نفس الغزل اللي كانت عندي قبل، في نفسها، باش تجي يعني هكا مركبه عليها بحال هكا وكنجرها. شفتوا كي دابا تكونات لي الكروه ولا الاكس. عاوتاني نفس هادي غنجي هنا وغنخرجها في هاد البلاصه هادي بالضبط، فين عندي الخيط داخل المره اللي فاتت بحال هكا، ونجرها. شفتوا بحالياش نفسها بحال هكا هنايا. شفتوا بحال هكا ثلاثه. غنرجع في هادي عاوتاني بحال هكا. دابا هنايا في هاد الاخيره كاع شوفوا موالفه كنمشي بحال هكا، يعني عمود افقي. دابا غنمشي عمودي بحال هكا، غندير في هاد الغزه هادي الاولى كاع اللي خدمنا فيها الكروه،
غندير في هذا المربع هذا، ولكن ما غنهبطش لهذا المربع هذا، لا غنرجع لهذا المربع باش ننتقل يعني للسطر الثاني. غنمشي بحال هكا ونرجع بحال هكا ونرجع في المربع هذا. كنتمنى يكون واضح لكم. بحال هكا حنايا باش غنرجعوا ننتقلوا للسطر الثاني، وفي نفس الغرزه كنحاول ما امكن ديما في نفس الغرزه اللي عندي باش ما يكونش يعني وحده بعده ولا وحده وتجي فيها شي حاجه ما مقاداش. بحال هكا هاد الخيط ديال الكنفه من هنا شد لي فيها بحال هكا غير بشويه. غير في الاول هاد الخيط هذا كون حيدته افضل، نحيدهم ونرجع نكمل. انا قديته شفتوا. غنجي عاوتاني هنايا دابا حنايا في الزواقه غنخدموا هاد السطر الثاني، يعني غادنا غرزه هنا ما كايناش وغنخدموا هاد الغرزه هادي. دابا حنا في هاد النقيطه هادي بالضبط، يعني غنخدم هادي هكا نخدم هاد الثلاثه. هانتوما يعني هانتوما الا جينا عندنا الغرزه ها هي دابا الابره عندي هنا، ها هو الخيط فين خارج في هاد البليصه هادي. غنخلي هاد المربع اللي قريب ليه فوق منه، وغنمشي لهاد المربع اللي حداه. غنخلي هاد المربع اللي فوق منه وغنمشي لهاد المربع باش نديرها باش تجي الخيط مائل بحال هكا، وغنخرجو في نفس العين. يعني في هذا المربع هذا غنخرجو من العين في المربع اللي تحت منه بحال هكا ونجبد. هاهي غرزه الاكس الاولى. عاوتاني نفسها غنجي لهاد المربع هذا ونخدم في هاد الاكس الثانيه في هاد المربع هذا ونخرجها. غنخدموا الاكس الثالثه نفسها لهاد المربع هذا، غنخرجوا في المربع اللي تحت منه. حنايا شوفوا الابره ديما عندنا افقيه هكا شفتوا. غنرجع ليهم هاد الثلاثه غنرجع نخدمهم باش ندير الكروه. فاش كنبغي نرجع يعني كندير العكس ديالها بحال هكا الجيل هادي ونرجع فيها عاوتاني لتحت. يعني هانتوما الابره عندها نفس الاتجاه، الخيط اللي كنميلوه ماشي الابره. هانتوما هنا غتجي وغتدخلي هكا شفتوا. هي عطاتنا اكس هنا عطاتنا الاكس. هي الثانيه هي فاش كيجينا من في نفس السطر يعني كيمشينا ديما الابره بحال هكا. دابا ملي غننتقل السطر اللي فوق منه غنجي ندير الخيط ديالي هنا الابره هنا. هي فاش كنكون باغي نخدمو في سطر واحد كنديرو بحال هكا كنخرجوها هنا. دابا لا غنخرج هكا غننتقل السطر اللي فوق منها غندخلها هنا وها هي وغنرجع لهاد المربع هادي. يعني غنديرها هنا وغنخرجها هكا في هاد المربع هذا هادي بحال هكا. دابا غنجي عاوتاني غندير واحد العلامه وحده هنا، يعني ما غنجي لهاد المربع هذا وغنجي هنايا لهادي بحال هكا غنكونوا هكا وغنرجع فيها باش غنكمل الهرم اللي عندي. غندير هكا الابره ونجبدها شفتوا دابا كتكون الهرم بحال هكا. دابا ملي زينا الهرم ما غنمشيش ونخلي نقطعها، غنقلب الخدمه ديالي. شفتوا كي كتجي هكا في الخدمه. هي صح اللي بغى يتعلم البانك خوا ما يتعلمهاش نيشان في هذا اللباس التقليدي، من الاحسن يخدمها في الثوب ديالها يعني اللي فيها الحساب. كنجي كنحاول انا في الثوب هي كنشد في هاد الخيوط هادو اللي عندي قدام،
هي باش ندوز الابره ديالي باش نبدا هرم اخر. بقاش عندنا في هذا الموديل هذا، عندنا هاد الاهرامات هادو بغينا ندوزوهم بحال هكاك. ملي كتسنى الثوب ديالنا شي شويه كيبدا لحقاش راه بشويه كيبدا يسحل لنا ملي كنبقاو نخدمو، ماشي مشكله. كنرجعو نجبدوه غير بشويه الثوب ونقادوه باش كيعاوننا في الخدمه. دابا غنرجعو نجبدو الابره ديالنا في الوجه ديال الخدمه. شنو كنديرو؟ ديما الرشمه خصنا نقراوها مزيان، يعني ما بين هاد الهرم وهاد الهرم كاينه غرزه وحده، يعني كاين مربع واحد. حنا بحال مثلا هنايا غنجي نخلي مربع ونخرج الابره ديالي هنا. انا نوريها لكم في الكانفا كيفاش. يعني دابا حنا هنا غنخلي هاد يعني هذه الغرزه اللي غتبقى لنا هي هذه اللي خاويه جوج خيوط. جوج خيوط هما اللي كيساوي لنا غرزه. كنجي انا بحال هكا، كنتمنى يكون واضح لكم. هنا شفتوها الابره هكا بحال هكا. ها هما جوج خيوط اللي بمثابه غرزه. حتى هي غنديرو نفس هاد القضيه لهاد المربع هذا، هاد الهرم. غنجي نخلي هاد المربع هذا نمشي لهاد المربع هذا ونخدم بحال هكا، ونخدم 5 ديال الغرزات هكا. الا بقات شي خيط هكا كتجبدو ماشي مشكله بحال هكا. عاوتاني كنخليه ها هو جاي مائل. شوفوا ها جوج خيوط اللي بمثابه غرزه، ها المربع كنمشي لهاد الخيوط نخلي هاد جوج خيوط ونجي كنهزهم بهادو بحال هكا. شفتوا يعني وكنجبد بحال هكا. كنقاد الخيوط بحال هكا. كنجي عاوتاني وكنخلي هاد هاد المربع اللي موراها وكندير هكا بحال هكا ونرجع. ها واحد ها جوج ها ثلاثة، يعني عاوتاني ها المربع اللي موراه وغندخلها ونخرج هكا بحال هكا. ها واحد ها جوج ها ثلاثة ها ربعة. غنزيد هادي وغنرجع. شفتوا بحال هكا. هاهي 5. انا حاجتي بهم 5. هي هنايا فاش كتشوفي مشات لك بحال هاد الخدمه، هاد الغرزه اللي ما فيهاش هاد الخط المائل. دابا كنرجع نخدم هادو ونرجع في هاد 5 كما قلت هكا. كان ديما عندي هادي كنخدم هنا وكنجبد هنا. نحاول الخير باش يبان لكم. انا قلت لي بغيت تعلموا غنديرها في الثوب ان شاء الله ديال الحساب باش يبان القاعده. انا بغيت نطبق معكم هاد الرشمه، قلت علاش لا بحال هكا. نرجع عاوتاني لهنا ونرجع عاوتاني هكا بحال هكا ونرجع لهادي بحال هكا. هكا هو الخيط تبع هكا. هنايا فاش كنكملوا 4 كنجيو لهاد 5 الاخرى مكنجيوش ندير لها بحال الخوته بحال هكا. انا غنتقل بها سطر اخر، يعني كنجي كندير لها العكس، اتجاه المعاكس. كنرجع بحال اللي كنرجع بها الفوق. ها هي هكا بالطريقه هذه باش كنتقل سطر اخر بحال هكا. كنجي عاوتاني وندير هنايا لهاد السطر هذا، يعني كنخلي هذه خاويه، كنجيش ندير فوق منها باش ندير شكل الهرم.
كنجي نخدم هاد الثلاثه اللي في الوسط، يعني كتجي هي الثالثه الثانيه، كنجي كنخدم فوق منها وحده بحال هكا. عاوتاني فوق الثانيه، دابا الثانيه من فوق الثالثه غنخدم عاوتاني وحده خط مائل، نفس الفكره. ديما هادو الاخر هي الابره ما كتعوش، ولكن الخيط كيجي هكا مائل. فوق الرابعه كنديرها حنايا باش كنخليو هذاك الجناب باش يجينا الهرم. دابا غنركزوا على الهرم كي غيتكون، يعني كنخليو هاد اللي من هنا في الجناب خاويين. يعني الا عندي 5 غيجيو 3 2 1، كانوا 7 غتكون 7 5 3 2 1، باش كنصليو ديما بحال العدد الفردي باش كيجينا الهرم. عاوتاني نردهم فيهم هادو بحال هكا بحال هكا. كنجي لهنايا الاخرى ديما هي اللي كنبدل فيها باش كنبدل السطر بحال هكا. كنجي هنا عاوتاني هاد اللي كنبدلها، يعني فهاد الوسطانيه اللي كيجي فوق منها الوسطانيه كنخلي لي في الطرف ما كنخدمش عليها، وكنخلي كنجي الوسطانيه يعني رقم 2 هي اللي كندير عليها هذاك الراس اللي ديالها، هذاك الواحد اللي عندي الفوقاني في الراس ديال الهرم كنخدم هي هكا وحده وكنرجع فيها، لحقاش عندي غرزه وحده في الهرم في الراس، غير غرزه وحده بحال هكا. شفتوا كده باش هرمات نفس الفكره. ندوز الخيط من التحت ونبدا وحده اخرى. نتوما بعد ما خدمت هاد الاهرام هادو بهاد الشكيلات، هاد الهرم هذا بحال هكا 3 هاد 4 باش هذا هو الجزء الاول اللي فيه الخدمه هادي بحال هكا. نحاول نقسموها اجزاء باش ما تجيش الفيديو طويل. دابا الجزء الثاني ان شاء الله غنخدموا فيها هاد الجزء هاد الوسطانيه، ومن بعد منها غنخدموا هادو. الى فيديو اخر ان شاء الله، والى الملتقى. كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. ولا عجبكم الفيديو ديروا له جيم وبارطاجيوه مع العائله.